يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله أكبر. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. الله الله أكبر. فويل للمصلين. فويل للمصلين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت وأجملت. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون ويمنعون الماء